انتهى الكلام في هذا الموضوع، وليس لدي بنات للزواج. ألم أقل لك يا أمي هذا ظلم. لماذا فعلت هذا يا منتظر؟ لدي فكرة. أدركيني بها أرجوك. نقوم بعمل سحر لأبي حتى يوافق. الآن عرفت الحقيقة. سحر ومتعة. ماذا بقي لي من ديني وعرضي؟ ريحانة، هل أخبرت أبويك أنني سآتي لأخطبك الليلة؟ أخبرت أمي فقط وفرحت كثيرا. وماذا عن أبيك؟ لا أدري، أشعر أنه لن يوافق على هذا الأمر. هل قال شيئا؟ لم يصرح، لكنني فقط أحسست من كلامه. أنا قلقة للغاية. لا تقلقي، سآتي الليلة وسيكون كل شيء على ما يرام، أعدك بذلك. سأنتظرك، لا تتأخر علينا. السلام عليكم. عليك السلام. تفضل بالدخول يا ولدي. شكرا لك يا عمي. أنا خائفة جدا يا أمي. لا تخافي يا بنيتي، سيكون كل شيء على ما يرام. انتهى الكلام في هذا الموضوع، وليس لدي بنات للزواج. لكن يا عمي، لست عما لأحد. شكرا لك على كل حال. مع السلامة. ألم أقل لك يا أمي هذا ظلم. اهدئي يا بنيتي. ريحانة، لماذا فعلت هذا يا منتظر؟ إنه شاب غير مناسب لابنتنا، وأرجوك لا أريد أن يفاتحني أحد في هذا الموضوع مرة أخرى. ماذا سنفعل يا كاظم؟ لا أدري، أشعر بالعجز الشديد. لدي فكرة. أدركيني بها أرجوك. نقوم بعمل سحر لأبي حتى يوافق. ماذا؟ سحر؟ لكن السحر حرام. كيف وقد أجازه السيد السيستاني والسيد محمد الصدر في مثل حالتنا؟ تعنين كسب موافقة الوالد على النكاح؟ هو ذاك. ماذا أسمع؟ يا للجهل، فلماذا أنكرت على صديقي عقيل حين ذهب إلى السحرة ليكسب محبة أختي؟ كم كنت جاهلا. فيما تفكر يا كاظم؟ لا شيء. ما رأيك فيما قلته لك؟ هيا بنا إذن. إلى أين؟ إلى الشيخ عبد الزهراء. ومن يكون الشيخ عبد الزهراء؟ إنه معمم كبير وخطيب حسينية. هيا سأخبرك بكل شيء في الطريق. أنا خائفة جدا يا كاظم. اهدئي، وسيكون كل شيء على ما يرام. اذهب غدا واخطبها من أبيها، فإنه سيوافق في الحال. شكرا لك أيها السيد، أشكرك يا مولانا. اتفقنا. مبارك يا بني. شكرا لك يا عماه، شكرا. ما هذا الكتاب الذي معك يا بني؟ إنه هدية لك. لي أنا؟ نعم، إنه كتاب إحقاق الحق للتستري. عجيب. ما هذه الطلاسم؟ إنها طلاسم رسمها الإمام علي لينتصر المسلمون على العجم. ماذا؟ أي مسلمين وأي عجم؟ عن ماذا تتحدث؟ انظر يا عماه، انظر. رأسي. ما هذا؟ أين أنا؟ حمدا لله على سلامتك يا منتظر. حمدا لله على سلامتك يا عمي. من أنت؟ أعوذ بالله، أنا لا أؤمن بالسحر ولا أحب المعممين السحرة. كيف لا تؤمن بالسحر وقد
لقد استخدمه الأئمة عليهم السلام. كفاك ادعاء، هذا كذب على الأئمة، وأنا لا أقتنع إلا برأي مرجعي. فأي المراجع تقتنع برأيه يا سيد منتظر؟ السيد محمد صادق الحسيني الشيرازي. الشيرازي؟ ها؟ مما تضحك؟ ولماذا؟ لأن السيد محمد صادق الشيرازي أجاز السحر. ها؟ ماذا أسمع؟ كيف؟ وأين قرأت ذلك؟ في كتابه 100 سؤال وسؤال حول الكتابة والكتاب والمكتبات، في الصفحة 58. أمر عجيب، أول مرة أسمع فيها هذا الكلام عنه. والآن أنت تعرف أن الراد على المرجع كالراد على الله، فإياك والشرك يا سيد منتظر. أعوذ بالله من الشرك والمشركين. هيا اخرجوا الآن واتركوا لي ريحانة كي أنصحها ببعض النصائح، طالما أنها مقبلة على الزواج. لا بأس يا مولانا، ولكن على ألا تتأخر، فأمامنا ترتيبات كثيرة. هيا يا ريحانة، رددي ورائي. زوجتك نفسي نصف ساعة على مهر 1000 دينار عراقي. زوجتك نفسي نصف ساعة على مهر 1000 دينار عراقي. هيا يا ريحانة، لقد تأخرت علينا. نعم، ستخرج حالا. ما لك يا ابنتي؟ لماذا تبكين هكذا؟ لقد سحرني المعمم وجعلني أردد خلفه صيغة زواج المتعة، فعلته وأنتم في الخارج. ماذا؟ متعة؟ يا للعار، يا للعار! وأي عار في دين آل البيت يا منتظر؟ اسكتي يا ثريا، أنت لا تفهمين شيئا. وأود أن أصارحك بأمر آخر يا أبي. ما هو؟ قولي، فالمصائب لا تأتي فرادى. بما أنك عرفت أن السحر حلال، فلا بد أن أعترف لك أننا صنعنا لك سحرا لتوافق على زواجي من كاظم. ماذا؟ كيف تفعلون هذا؟ كيف؟ منذ البداية وأنا أشعر أن شيئا ما خطأ في هذا الأمر. وأي خطأ وقد أجازه السيد السيستاني والسيد علي خامنئي، كما أنك رضيت بفتوى مرجعك السيد الشيرازي. الآن عرفت الحقيقة. سحر ومتعة، ماذا بقي لي من ديني وعرضي؟ وهل يجوز لك أن تعترض على التمتع الذي هو دين آل البيت وفتوى المراجع التي ترتضيها أنت؟ لم أرضى بشيء. لقد سحرني هذا المعمم الخبيث، سحرني كما سحر ابنتي. اهدأ يا منتظر، اهدأ. ويلي، ماذا صنعت بنفسي وبأبي؟ محال أن يكون هذا هو الإسلام، محال أن يكون هذا دين أهل البيت، محال، محال. عمائم زيفت من أجل دنيا، فيا بئس المعمم والعمائم، وشرك دب فيهم لم يبالوا، فصار إمامهم في الغي قائم. فلا عاشت عمائم من سواد، وما دامت وليس الغي دائم، وقد عاشوا على جهل عظيم، كما عاشت بلا عقل بهائم.